السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. أخواتي العزيزات، رجعت لكم موديل جديد في العبايات الرائعة الغزالة اللي كلشي حماق عليها. الصراحة حطيت واحد الفيديو جاوني ميساجات عليها كثارين، كلشي حماق على هاد le style العبايات، style جديد شوية مختلف على الموجود في السوق، يعني الرائج في السوق. Alors غادي نبدا لكم بهاد la couleur هادي الرائعة هادي الغزالة اللي انا حاولت ندير لها واحد التنسيق باش نبعد شوية على هاد la couleur. حاولت انني نسقها مع هاد الشال هذا اللي فيه بزاف اللوينات، ولا لاحظتوا راه غتلقاو حتى اللون ديالها كاين هنا. انا غنحاول ندير ال foulard comme ça باش نشرح لكم le détail ديال le modèle. شوفوا ليا من القدام كيفاش كيجي البنات. شوفوا الناس اللي عندها les hanches، السيدات اللي عندها les hanches ما تخافيش، هذا هو الجلباب ديالك، مستور راقي غزال انيق اللي بغيتي كاين فيه. Alors شوفوا كيفاش كيجي من هنا، شوفوا كيفاش كيجي، شوفوا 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 كيفاش كيجي هنا، كله غادي بالسلسلة ديالو. هنايا عندنا هاد les détails هنايا، شوفوا، وهاد هنا عندنا des plis. شفتوا هاد le détail اللي عندنا هنا، اللي عندنا هنايا بهاد الحجيرات هادو، هنا كاين les plis، d'accord، دايرينو avec un style symétrique، غادي هكا غادي هكا غادي هكا. والجميل ان حتى من اللور فيها نفس القضيه، حتى اللور ديالها البنات الا لاحظتوها، حتى اللور ديالها حتى هو فيه نفس la décoration اللي كاينه القدام، كيجي رائع. غنعاود نكرر الصراحة الموديل هاد القماش هذا ديال الجلاليب بامتياز. هذا هو القماش اللي كيخلي الجلاليب انها كتجي طايحة، كتجي نازله، وكيبان لك القماش كيفاش داير، يعني غير بالشوفه ديالو كتبان لك همه وشان مع سويك شال. بغيتي ديري فولار ديال الحرير، بغيتي ديري شال ديال الحرير. انايا هاد الصيف هذا ما عرفتش شنو جاني على هاد les foulards، هاد les châles هادو ديال الكريب، لانهم مبردين، vraiment مبردين رائعين، حتى اللوينات ديالهم كيعطيو شوية ديال الحيوية والنشاط والطاقة الايجابية. Alors المقاسات ديال هذا الموديل هذا من taille 1 حتى ل taille 4، يعني من taille 40 حتى ل taille 52 54. اللي لابسه انا لابسه 3 وانا كنلبس 50 حاليا، donc غادي يلبس vraiment الطايات كاملين، الطايات الصغار والطايات الكبار. هذا السترة بامتياز، حتى السيدات اللي كيديروا النقاب، اللي كيديروا الخمار، حتى هذا هو style ديالكم. القماش ديالو ما بارد بزاف ما سخون بزاف، يعني ديال الجلاليب باش كيجي هكا الثوب ديالو طايح، راه بنظره العين راكم غادي تعرفوه. السعر ديالو 700 درهم. هاد الماركة كلها خليتها لكم 700 درهم، ثمن جد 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 مناسب بالنسبة la qualité ديال الثوب وبالنسبة للموديل. جبت لكم فيه حتى هو 12 لون، فما تمشيو فين، نكتشفوا مع بعض الالوان كاملة. Alors هذا le deuxième mauve، le mauve foncé. هذا البنات راهي très très foncé، واخا يبان لكم في الفيديوهات شوية شوية clair، ولكن راه c'est du mauve très très foncé. هاد المرة انا لاصقتو لكم مع هاد الفولار هذا ديال الحرير، السيدات اللي كيبغيو الحرير، درت له dégradé ديال الموف ديالو. هذا لا لاحظتوها نفس اللون ديال الجلباب اللي قبل، ولكن ما غاديش يجي معاه. فدابا باش دائما حنايا ملي كيكون عندنا la couleur في الجلباب كتكون foncée، نحاولوا اننا نهرسوها بشي couleur claire من الفوق اولا اللوينات، ولكن نلعبوا على ال clair. Alors الا كنا لابسين لتحت du clair، donc في ال foulard وال châle كنحاولوا اننا نديرو du foncé باش كنزينوا هذيك la couleur ما كتبقاش طافية. صافي، donc هذا هو normalement كيفاش حنا كنديروا التناسق ديال الالوان. Alors هنايا البنات باش تعرفوا راه هذا كيجي le col ديالو officier، شفتوا officier كيجي ال col. حاجة اخرى كتجي la manche bouffante، يعني السيدات اللي عندهم الكتاف هادو الدراع كيكون غليظ ما تخافوش، هادو راه شوفوا كيفاش كيجي واسع، وحتى هاد ال bouffante اللي كيتعطيه هنايا style ديال شوميز شوية bouffante كيجي غزال في هاد الجلباب. Donc كنظن هكا بانني حيدت الفولار شوية طويل غيبان لكم le style اكثر من رائع، جميل جدا. نعاود نذكر بالمقاسات: 1 2 3 4. هذا المقاس 3 اللي لابسه انا، يعني كيلبس 48 ل 50 حتى ل 52 كاع يتلبسوا ماشي مشكل. والمقاس 4 راه غتلبسوا 54 حتى ل 56. الثمن ديالو 700 درهم، شي حاجة غزاله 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 غزاله. شوفوا لي غير الثوب يقول لكم شنو كاين، شي حاجة يا سلام. ما تمشيو فين، نشوفوا اللون الاخر. يلا شوفوا لي هاد la couleur هادي اللي راها ماشي موف وماشي زرق، يعني ما بين الموف وما بين الزرق. يعني الصراحة في الشوفه ديال العين كتبقاي تحيري فين غتصنفيه، شوية كيبان لك غادي للموف، شوية كيبان لك غادي للزرق. المهم لون جد رائع وجد مميز. حتى هو جبتو لكم في هذا الموديل هذا، جبتو لكم في الموديلات السابقة وحتى في هذا الموديل هذا حتى هو اختاريته. ما شاء الله كيجي غزال غزال غزال. انا درتو مع هذا le châle هذا اللي فيه حتى هو واحد الرشيشات ديال الزرق وفيه اللوينات هكا صيفية باش كتعطي صراحة هاد الشالات هذا اللي كيكونوا فيهم الالوان بحال هكا كتعطي رونق اللبسه، يعني كتعطيك طاقة ايجابية. صراحة جربوا البنات اللي كيديروا بزاف الالوان شوية غامقه، حاولوا ديروا هاد اللوينات اللي كيكونوا فاتحين بحال هكا، راه كيعطيو طاقة ايجابية. وما تقوليش راه ما غاديش يجي معايا، راه هاد اللوينات هادو كيجيو مع كلشي بدون استثناء، بدون استثناء. donc غنعاود نذكر لكم بالمقاسات: taille 1، 2، 3، 4. 3 هي اللي لابسه انا، كتلبس donc 48 ل 50، والسعر ديالو 700 درهم. ما تمشيو فين، تلاقاو في لون اخر. وليا اختي هاد ال bleu marine هذا كيفاش جا مع un foulard في ال gris، جا يا سلام يا سلام يا سلام، جلباب بامتياز، الرقي وحتى les couleurs جاو غزالين وعطاه اناقة وجمال، وشي سويك في ال gris وسبيبط في ال gris، وهانتي عندك لبسه يا سلام. اولا ديري حتى مع ال rose، نتوما عارفين ال bleu marine كيتواتى مع بزاف د اللوينات، يجيك مع البوردو، يجيك مع le rose pâle، يجيك غزال غزال غزال. فلكن الاختيار سيداتي، او حتى الشيره اللي انا كندوز دابا الكريب فيهم اللوينات حتى هما يجيو غزالين البنات. المقاسات تقريبا من 40 حتى ل 54، 56، لان تبارك الله الموديل شوفوا كيفاش كيجي. السعر ديالو 700 درهم. وغادي نتلاقاو في ال dégradé دابا ديال الزرق. حنا دابا نمشيو في ال dégradé ديال الزرق. الا لاحظتوها راني بديت لكم من الموف وحنا هابطين وهابطين ومشينا entre le bleu et le mauve، ودابا ال bleu، وحنا غادي في ال dégradé ديالو. ان شاء الله هاد التنسيقات هادي تنال الاعجاب ديالكم. ما تنساوش تخليو لي الاراء ديالكم في التعاليق، ضروري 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 باش نعرف راسي واش انا في الطريق الصحيح او لا. ونتلاقاو في لون اخر. يلا الفنات ديال دار الحجاب، شوفوا لي هاد ال bleu indigo هذا حتى هو كيفاش كيجي في هذا الموديل هذا، حتى هو كيجي فيه رائع. اللوينات كلهم الصراحة كيجيو فيهم رائع. عليك انت سيداتي تشوفي غير la couleur اللي ناقصه في la garde-robe ديالك وتزيديها صافي، لان اللوينات كلهم جميلين، ما كاينش شي لون احسن من لون اخر، كل واحد وعنده le charme ديالو وعنده يعني المنظر ديالو زوين. alors انا هذا درتو لكم مع واحد الفولاغ ديال الحرير en bleu marine. قلت غندير هاد le style ديال الشدات للسيدات اللي كيبغيوها. عندي بزاف السيدات اللي كيبغيو يديروا غير الحرير وكيبغيو يديروا لون واحد في الحرير، فهاد ال bleu indigo انا درتو لكم مع هاد ال bleu marine، وتقدروا ديروه حتى مع le rose pâle يجيك زوين، تقدري ديري حتى مع le gris اللي دات مع ال bleu marine حتى هو يجيك زوين. لكن الاختيار سيداتي، شوفي انت اللي متوفر عندك واللي بغاة لك قلبك. نذكر عاوتاني بالمقاسات من ال taille 1 حتى ال taille 4. اللي لابسه انا ال taille 3، الثمن ديالو 700 درهم. نتلاقاو في لون اخر ان شاء الله. انا رجعت لكم هذا ال bleu ciel هذا، لون صيفي بامتياز، كيجي غزال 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 غزال، كيجي رائع صراحه، بدون يعني بلا ما نهضروا عليه راه هو هادر على راسو. كاينين شي الوان وشي موديلات ما تهضريش عليهم، ما تحتاجيش، هما شارحين راسهم براسهم. اللي بغيت نقول لكم ان vraiment الثوب ديالو مبرد مزيون، يعني السيدات اللي كيلبسوا هكا الجلاليب راه هاد الثوب هذا قماش جد روعه بالنسبة للجلاليب، وكيجي هكا طايح طايح طايح. donc المقاسات البنات تقريبا من 42 حتى ل 56، facilement 56 تلبسوا. غنمشيو بالعبارات bien sûr بالسنتيمتر. انا درت هذا مع فيه ال bleu ciel، درت لكم هذا اللي فيه اللوينات. هاد الشال هذا انا راه كنلبسو مع ال bleu ciel، كنلبسو مع ال vert، وكلهم كيجي معاهم زوينين، يعني كتستغلي شال مع اللبسات كاملين. الثمن ديالو 700 درهم، ونتلاقاو في لون اخر ان شاء الله. alors رجعت لكم بهاد la couleur هادي اللي c'est marron، ولكن عندنا ال marron chocolat وعندنا ال camel. هادي entre le camel و entre le marron chocolat، يعني le dégradé ديال ال marron. جات غزاله حتى هي. يعني الالوان كلها الصراحة البنات كلهم زوينين. نتوما غادي تمشيو على حسب la couleur اللي نتوما كتعجبكم واللي محتاجينها كيف ما قلت لكم في ال garde-robe ديالكم. Alors ها نتوما شوفوا كيفاش كيجي. انا نسقتها، الا لاحظتوها نسقتها لكم مع هاد الفولاغ هذا ديال الحرير، حتى هو dégradé ديال ال beige ال camel. Donc هذا كلهم ça passe partout، تلبسيه مع القهوي foncé، تلبسيه مع ال camel، تلبسيه مع هاد la couleur. يعني اللوينات مواتين، انا جاوني مواتين. نتوما خليو لي الراي ديالكم في التعاليق كيفاش جاكم التنسيق. نعاود نذكر لكم بالمقاسات من taille 1 حتى ل taille 4، يعني من 40 حتى ل 52، 54، 56. السعر ديالها 700 درهم. ما تمشيو فين، نشوفوا القهوي، شوفوا كيفاش غادي يجي غزالاتي. Le marron chocolat، هذا c'est du marron chocolat très foncé. يقدر يبان لكم في الفيديو un peu clair، ولكن راه c'est du très très foncé. لا حطيتيه حدا الكحل راه كاين تقدري تلفي ما بين les deux couleurs. غير هنا مع الاضاءة انا عطاني فيه بين ال marron شوية clair، mais c'est du marron très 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 foncé. شوفوا ليا كيفاش جا، حتى هو جا مع هذا الفولاغ هذا، حتى هو جا زوين، انا خليته معاه، حتى هو جا رائع رائع رائع. يا سلام يا سلام يا سلام يا سلام عليك يا مدام رجاء والجلاليب اللي كتجيبي. Alors نعاود نوريكم حتى هاد les détails هذا، هاد الصديفات هادي هما كيجيو زوينين، يعني غاديين مع هادو اللي كاينين هنا. غير هنايا هادو صغيورين باش كيعطيو هنايا هاد كيما قلت لكم un truc symétrique. وكاين كيف ما قلتها لكم في اول فيديو، راه كاين القدام وكاين اللور، نفس الزواقه اللي كاينه القدام كاينه اللور، نفس الشيء تماما. Donc هنايا صديفه كبيرة وهنا صديفات صغارين. Alors من 42 حتى 54، 56، السعر ديالو 700 درهم. باقي لي un autre dégradé ديال ال marron، ما تمشيو فين. Alors رجعت لكم بهاد la couleur camel غادا للموطارد. انا راه التليفون ما كيخرجش ليا la bonne couleur، المهم بيقرب عليها شوية بحال في الفيديوهات السابقة في الموديلات الاخرين. هذا c'est du camel غادي شوية للموطارد، كيجي حتى هو غزال. اللوينات كاملين البنات كيجيو رائعين، يعني على حسابي انا هاد اللوينات كلهم متميزين. انت كيفاش غادي تنسقي؟ يا ديري un foulard uni في الحرير، يا ديري فولاغ فيه اللوينات وتحاولي يكون عندك شي رشيشه من هذا اللون اولا شي لون اللي كيدخل في la roulette ديال هاد la couleur هادي. Donc نعاود نذكركم بالسعر 700 درهم. المقاسات من 42 تقريبا حتى ل 52، 54، 56. العبارات بالسنتيمتر، اللي لابسه انا taille 3، يعني 48 ل 50. نتلاقاو في اخر لون في هذا الموديل. يا ترى شنو هو هذا اللون؟ اخر لون في هذا الموديل الاسود، وما ادراك ما الاسود. الاسود عندي بزاف السيدات كيحماقوا على الاسود، حتى ملي ما كنبغيش نجيبو في الصيف كيبقاو يلوموني، كيقول لي علاش ما جبتيش لنا الاسود واخا الصيف، حنا كيعجبنا نلبسوا الاسود. فانا جبتو لكم، كنحاول انني نلبي جميع الرغبات ديال الزبونات ديالي، يعني حتى لو ان هاد la couleur غادي الاسود انا في الصيف كنحاول نبعد عليها، ولكن اضطريت هاد العام هذا انني نجيبو لكم تقريبا في جميع اللبسات كلهم جبت فيهم الاسود، حتى les chemises، لان عندي سيدات كيبغيو الاسود، يعني كيقدروا هما يلعبوا في الفولاغ على حسب عاوتاني la taille ديالهم. كاين اللي كتبغي في la taille ديالها كتبان ليها انها غادي ترتاح في الاسود. فالاذواق لا تناقش والاذواق تختلف. فانا جبت لكم الاسود في هذا الموديل هذا، كذلك كان الموديلات كاملين جبت فيهم الاسود. غنعاود نوريكم الموديل، ها هو كيفاش كيجي. كيجي رائع غزال، كيجي très cloche، لان عندنا هنايا des plis creux فيهم كاملين، لا من اللور ولا من القدام، داكشي علاش كيجي كلوش وكيجي مستور. السعر ديالو 700 درهم. المقاسات من 42 حتى ل 54، 56. احسن شيء نمشيو بالعبارات بالسنتيمتر، خصوصا الكتاف، لان باش ما يجيش هاتني هابطين اولا طالعين بزاف ويجي هكا مشنوخ من هنا. فضروري ضروري العبارات بالسنتيمتر. الناس اللي كيخدموا معنا اونلاين ضروري العبار بالسنتيمتر. هذا اخر لون في هذا الموديل، الثمن ديالو 700 درهم. نتلاقاو ان شاء الله باذن الله في موديل جديد، في فيديو جديد. نقول لكم السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.